جبين العراق البصرة، للبصرة اللي يجي لازم يجي خيال، لأن فرسان عندهم مالهم كبوة، ذواقة مواقف والزلم تكليف، المعدل معدل هي مو قوة، يثورون الرصاص بعلم مو شبطيش. للبصرة اللي يجي لازم يجي خيال، لأن فرسان عندهم مالهم كبوة، ذواقة مواقف والزلم تكليف، المعدل معدل هي مو قوة، يثورون الرصاص بعلم مو عن طيش، يعرفون التفق بالمعركة شو يسوى، قاع البصرة تحفر نفطها ومعروف، بس احفر سماها تنقط مروة، معدنها صلب، يثورون الرصاص بعلم مو عن طيش، يعرفون التفق بالمعركة شو يسوى، قاع البصرة تحفر نفط ومعروف، بس احفر سماها تنقط مروة، معدنها صلب بالساس مو تعلوم، ورثوها المرازل ما لقوا لقوة، اذا طبها خفيف السمعة ويجلون، يرد منها ثقيل مطرز بخوة. الملقى تقول حضرة منين ما طبيت تلقى يحيي بيك اليهوى واليهوى، اش ما كبرت البصرة تظل عزيزة تروح وتظل بزالها لها راسها حلوة.